تخيل إن أهلك يجبروك تنزل مصر وتعيش في بيت معروف عنه في البلد كلها إن هو مسكون. بيصحى آدم مفزوع وبيفتكر الأحداث اللي عاشها سنة 1999 لما أبوه أجبره هو وأمه إن هم ينقلوا من الإمارات لمصر، وبالتحديد لبيت قرية البسوس. وبيضطر رغما عنه حتى لو مش عايز يسيب صحابه وعيشته في الإمارات بيضطر ينزل لقرية البسوس ويعيش هناك. بعد كده بنروح لنوح واللي طلع جار آدم، واللي هو أصلا أهله متشددين جدا وبيخلوه إن هو ما يختلطش بحد ولا لا يكون صحاب. وفي يوم بيسمع نوح أصوات انتقال عيلة آدم للبيت، وبيروح يشوف حد يكون في سنه يكون ونس ليه وصديق ليه، ولكن بيلاقي آدم وبالرغم من فرق السن بينهم وبين بعض ولكن بيكونوا أصدقاء. وفي يوم نوح بيروح وآدم بيخش البيت بتاعه، ولكن فجأة بيشوف حاجات غريبة في البيت، ولما بينادي ويستنجد بوالدته الحاجات دي كلها بتختفي. المهم بقى ان احنا بنعرف ان ابو وام آدم جالهم شغل مهم جدا في الامارات، وان هم لازم يسيبوا آدم لمدة سنة لوحده في البيت دوت. ومن وقتها البيت بقى غريب قوي، كل ما يجي الليل يحصل حاجات غريبة وكأن في حد قاعد في البيت مع آدم. وطبعا كل ده هتلاقوه في كتاب منزل التعويذة للكاتبة مروة جوهر. مش هتندم ابدا ان انت قريت الكتاب ده.